فرحين سنة، راهم فرحين واحد الفرحه، يعيدوا كاع ان شاء الله. انا فرحت والله. والله غير يعيدوا. اسمع، خلي الشعب يعيد، علاه الخير كاين. اسمع، ربي كثر الخير. احنا ماذا بينا الشعب يعيد. اسمع، ماذا بينا الخير كاين، والله كثر الخير. احنا علاه ورا المشكل؟ تمول حاجه. انا موال وفلاح وراني فارح. انا ماذا بيا موال وفلاح وماذا بيا الخير. اسمع، ماذا بيا يعود الخير كاين والشعب كاع يعيد. اسمع، انا ما تجينيش حلوة كيعود واحد يعيد وواحد ما يعيدش. هذه هي. يحب يربح العام طويل. الحمد لله، الحمد لله، رابحين احنا، الحمد لله رابحين. ما خسرنا والو، رزق ربي هذا، يكذب عليك. رابحين الحمد لله، خير ربي. اللي يقول لك، شوف، اللي يقول لك ما ربحتش يقول له تكذب. والله غير الحمد لله ماكلين شاربين رابحين. وحنا ماذا بينا شعب كاع يعيد. تجيك حلو، اسمع اسمع، تجيك حلوة كي واحد جارك يعيد وواحد ما يعيدش، ما تجيش حلوه. حنا ماذا بينا كاع يعيدوا. العام اللي فات انا والله غير كاين اللي بعتوا براس ما يجيك يبكي، يجيب لك 6 ملايين، 7 ملايين. الحمد لله، مبادرة هايله، والله غير مبادره هايله. ماذا بينا، شوف، احنا المشكل تاع كيفاه الثروة هذه نقصت. الثروة هذه نقصت على جال دخلوا النعجه يذبحوا فيها. كون راه الدولة دايرة كاميرات في ال abattoirات ما يصيرش المشكل هذا. طيح النعجه يذبحوا فيها والرخ يذبحوا فيها، هو الكبش غلا. هي هذه هي. ماذا بينا ان شاء الله يعود الخير كاين، كاع الناس تعيد، علاه normal. كلمة للناس اللي داروا المبادرة هذه. يا ودي ربي يحفظهم ان شاء الله. والله غير راكم حجيتوا سنة بلا حج، راكم حجيتوا في الشعب والناس قاعد تعيد. ماذا بينا ان شاء الله وربي كثر الخير، ويحيى التبون ويحيى وزير الفلاحه.